ليش؟ ليش هيك عبيط؟ ليش؟ هذا بعفتينا على موده؟ محمد، اي هو هذا. ايه، وليش بالله ليش؟ بشنو احلى من عندي هذا؟ شي عنده شعر؟ ها؟ شي عنده شعر؟ انا خوالي هم عندهم شعر، ايش قد ما احتاج ينطوني. تعال تعال، هي انت منو؟ بالسرى مو لك الحوار. ياسر حاكيني، منو هذا عبير؟ انا المطعوم، انا المطعون، انا المجروح، انا المغدور. قل لي قاعد ما حافظ غيرها. شنو عد؟ شنو هالمصطلحات هاي؟ احنا وين قاعدين؟ بالمطعم. شو تحب تاكل؟ حاكيني، منو هذا عبير؟ هذا محمد اللي حكيت لك عنه، اللي كان موعدني بالزواج. ايه، معقول هذا ذوقك؟ والله قلت لها بس هي كانت لاطشه. اخوي انا فهمك، انا كنت متفق وياها على الزواج. وليش ما تزوجتها؟ الذاكرة ممتلئة. لا لا، مو ذاكره ممتلئة، بس انت من هذول الشباب اللي يضحكون على بنات العالم، يوعدها خطوبه وزواج وما ادري شنو، وبعدين من يشوف له واحدة ثانية يصبر. عيب عيب، استحوا، بنات العالم مو لعبه بديكم، استحوا. يا ملعون، بس هو فهمني صح، والله صح. لك رصيد. اسمع، من ورايح تنسى واحدة اسمها عبير. اسمك عبير؟ احكي وياك، تنسى واحدة اسمها عبير. اسمك عبير؟ احكي وياك انا، عبير صارت خطيبتي. يا عادي، شنو يعني واذا خطيبتك هي مسجله باسمي، ما احاول لك لو تموت. عيب، استحوا، تقبل اختك شو يسوون بيها؟ طبعا. شنو؟ ما اقبل. لا شلون ترضى على بنات العالم؟ يوسف عوفه، عوفه، هذا انسان تافه. لا لا، هاي ما سكت عليها. ايش راح تسوي؟ اكل زلاطه شوي. ليش حبيبي ليش؟ ليش احنا مو كنا متفقين على الزواج؟ مو تحبيني؟ مو كتبنا على حبنا المباح لا يسترجع؟ ليش رجعتيني؟ تعبت منك، اختنقت. اختنقت؟ شو مصاحبك راب؟ اسمع، هاي البنية علاقتك بيها انتهت. ام داني ام داني قبالي، زين لو لا؟ قبل يومين هكروا صفحتي بالفيسبوك، واليوم هكروا صاحبتي، خلاص بعد ما راح اقول غير شيء واحد، روحي يا بنت الناس، روحي يا بنت الناس، بس احذر التقليد. يعني انا تقليد؟ ها؟ انا تقليد؟ ها؟ اليوم راح اقلد بروسلي واتمرن بوجهك. إيه، على كيفك مثل ما اتفقنا، اذا طقني حيل بعد ما دخلت بالمشاهد. ولك يا مشاهد، ولك يا مشاهد، اليوم راح اسويك مشاهد. عيب بيك، تستاهل. مثل ما اتفقنا، اذا طقني حيل بعد ما دخلت بالمشاهد. ولك يا مشاهد، اليوم بس مثل ما اتفقنا، اذا طقني حيل بعد ما خليك بالمشاهد. يا بتاهل يا بتاهل، صحيح والله.